شنو عملية اليوم؟ عملية اليوم طال عمرك ما كان شفت النقاش ان عندنا المريض عنده صمام. جاهز؟ نبلش؟ يلا. الصمام هو باب يفتح يخلي الدم يطلع يسكر يمنع الدم انه يرجع مرة ثانية بالغرفة اللي كان فيها. بعض الأحيان مع الاستعمال الصمام أو الباب هذا يجيم، فتلقاه بدال ما يفتح كذي يفتح بس كذي، فهذا يسبب تضيق. بالمقابل في بعض المرات شو يصير؟ الصمام لا يفتح ما يصك يرد كذي، فيصير ما له لازمه، لان الدم يطلع ويرد يرجع، يطلع ويرد يرجع بنفس الغرفه اللي كان فيها قبل. زين احنا شو نسوي؟ احنا نجيب صمام صناعي. الصمام الصناعي تقريبا مثل هذا الشيء، هذا صمام اورطي 3 بيبان، هاي 3 بيبان راح تبطل وراح تسكر، عرفت؟ فهذا وهذا هني احنا اللي نخيطه بالقلب، وهذا صمام صجي. اذا نشوف هذا مسوينه من الحصان، فنشوف من داخل هو صجي يظل مبطل، بس لانه ينكمش مع ضغط الدم يرد يصك، وهذا شكله من فوق. هذا طبعا ينشال وقت اللي نركبه. النوع الثاني من الصمامات هو الصمامات الحديدية. الصمامات الحديدية نستعملها حق الناس اللي عمرهم صغير. فإذا عندنا مريض عمره خلينا نقول أقل من 60 أو أقل من 55، شو نقول له؟ نقول له أنت العمر الافتراضي لك راح يكون طويل، فتحتاج صمام يظل معاك فترة طويلة، وبالتالي نحط لك صمام حديدي. الصمام الحديدي هذا ما يخرب، يظل فترة طويلة، ولكن عيبه شنو؟ عيبه ان انت لازم تاخذ له مسيل دم. المسيل هذا لازم تاخذه بشكل يومي، ما لازم تنسى حبة المسيل هذه ابدا، لان اذا نسيتها ونزلت السيولة راح يتجلط الصمام وممكن يؤدي الى الوفاة. فاخذ السيولة شيء مهم جدا جدا جدا. دكتور قول لنا منو؟ شنو منو؟ شيجن؟ اوه شيجن دينامو القسم. داينامو مال القسم. صدق يسوي سبيلينج ميستيك وتايبينج ميستيك وكل شيء ميستيك، بس يعني ما نعيش بدونه. هو ويا رابية اثنينهم دينامو القسم الصراحه. انا بالعكس انا كنت راح الحين مره واكلمه، وهذا يعني انا مو زعلان. حسينا ان انت زعلان وهو زعلان. خلاص انا راح اعتذر، انا يعتذر منه. يلا خلينا نعتذر منه. انا طبيب اتكلم عن الامور الطبيه، قلت لهم ان انا لا احد يكلمني عن موضوع الفلوس، لان هذا مو موضوع. دكتور نظير they are saying you are angry, so if you are angry I am very sorry, I don't mean to make you angry. I'm just saying, so now it has become every time you speak to someone critical anatomy. I understand. فأنا اليوم بالاجتماع الصبح، الاجتماع المشترك ما بين جراحة القلب وأطباء القلب، قلت لهم إن أنا لا أحد يكلمني عن موضوع الفلوس، لأن هذا مو موضوعي. أنا طبيب أتكلم عن الأمور الطبية. إذا نقدر والجدول يسمح أن نستعجل في إجراء العملية راح نسويها، ما راح نتأخر. غرفة العمليات شغالة كل يوم. أما إذا أنا ما أقدر فلا أحد يلوي ذراعي يقول لي والله هذا المريض مو قادر يدفع، ولأنه مو قادر يدفع فأنت سوى بسرعة، لأن يعني هذا مو شغلي. الموضوع ما بين المريض وبين قسم المحاسبة بالمستشفى وبالوزارة. فصار يعني شوية شد. أوكي أنا كويتي، اللي شدينا معاه طبيب قديم غير كويتي،
ولكن أنا حتى لو أشد باجتماع هذا ما يتعلق بالأمور الشخصية. يعني أنا مع الشخص اللي قدامي يخلص اجتماع خلاص انتهى، ردينا أصحاب مرة ثانية. ما المفروض أن أنا آخذ الموضوع بشخصانية وأنه هو شد معاي فأنا لازم أزعل منه وما أكلمه. بالعكس، انتهى الاجتماع أنا أنسى الهواش اللي تهاوشناه بالاجتماع إذا كان فيه هواش. الحيواني ما تاخذ له سيولة لأنه نسيجي، تاخذ له حبة اسبرين. حبة الاسبرين ما هي حبة سيولة قوية، ولكن يعتمد على المكان اللي تحطه، راح يظل ماكسيموم يعني هذا حسب كلام الشركة 10 سنوات. في بعض الناس يظل عندهم أطول، بس الشركة تقول لك 8 إلى 10 سنوات، عقبها لازم تسوي عملية ثانية تشيل القديم وتبدله بواحد جديد. فدائما أنا أسأل المريض هل شنو أنت مخاوفك؟ يعني بعض المرضى يقول لا دكتور أنا مو خايف من العملية، بس أنا هذا موضوع عوار راس وصداع السيولة وروح افحص وزيد الجرعة ونزل الجرعة، أنا ما أبي، حط لي حيواني. أقول له بس عمرك صغير راح ترجع تسوي عملية. يقول لا ما يخالف، أرجع حق عملية بس ما أخذ سيولة. بالمقابل في مريض ثاني يقول لا دكتور أنا بس هذه العملية وما أبي غيرها نهائياً. أقول له أنت عيل لازم نحط لك حيواني، ولكن تدري أن أنت راح تلتزم بجدول السيولة وجدول الفحوصات اللي يلزم أن أنت تسويها لأن أنت عندك صمام حيواني. فهذا بصورة مختصرة الفرق ما بين الصمام الحيواني والصمام الحديدي. فالمريض مال اليوم عنده ارتجاع بدرجة متوسطة. اللي عنده ارتجاع بدرجة متوسطة احنا ما نسوي له عملية لأنه مو ارتجاع شديد، ولكن لأن راح نسوي له زراعة شرايين، عنده انسدادات بالشرايين التاجية الرئيسية، والارتجاع بدرجة متوسطة واحتمال أنه يصير شديد خلال ال5-6 سنوات الجاية كبير. فليش نعرضه لعملية الحين وعملية بعد 3-4 سنوات؟ طالما أنت موجود الدرجة الصمام اللي فيه مشاكل بدرجة متوسطة تبدله أو تصلحه وتبدل الشرايين في نفس الوقت. فهذا اللي إن شاء الله راح نسويه اليوم في عملية اليوم، ونطلب من الله إن شاء الله التوفيق.